في رحلة بحثي عن مسلسل يسحلني معاه كده بعد جيم اوف ثرونز لقيت المسلسل ده زوس اباوت تو داي. المسلسل ده حرفيا يا جماعه عباره عن ميكس ابن لذينه بين جلاديتور وبين جيم اوف ثرونز. حرفيا يا جماعه مسلسل جامد قوي، مسلسل خطير زي ما قلت، شبه اجواء جيم اوف ثرونز، بس الفرق ان هو واقعي مش خيالي، مش مبني على روايه على ما اعتقد. بيتكلم عن الفتره بتاعه روما، وهيبقى ليه مواسم تانية كتير. هو اول موسم ليه نزل، اول موسم ليه عباره عن 10 حلقات، نزل وجامد جدا. انا شفت لحد دلوقتي 3 حلقات، استنوا المراجعه بتاعته بالمناسبه، فاعملوا سبسكرايب عشان توصل لكم. الممثلين اللي فيه ادائهم خيالي، تخيلوا مين الممثلين اللي فيه. تعال، الممثلين اللي فيه انتوني هوبكنز ورمزي. فاكرين رمزي اللي هو بتاع جيم اوف ثرونز، اللي هو كان سايكوباتي كده وكان بيعذب سيون وبتاع. بصراحه ادوارهم تحفه، وادوارهم رئيسيه وجامده جدا وكبيره جدا وكويسه جدا. الزمن الروماني يا جماعه، الزمن الروماني عاملينه باتقان شديد. ده اكتر عمل انا شفته في حياتي بيتكلم عن الزمن الروماني والفتره بتاعه الرومان والحكم بتاعهم وهكذا، معمول بالاتقان ده وبالجو ده وبالطريقه الخرافيه دي. حرفيا يا جماعه مسلسل عاجبني قوي، وعاجبني الديكور، وعاجبني كل حاجه، معمول باتقان جدا كمونتاج وككل حاجه. فبصراحه تحفه. زي ما قلت بيفكرني باجواء جلاديتور. بالنسبه لي لو كمل هيبقى حرفيا افضل عمل اتعمل في عن الفتره دي، الفتره بتاعت حكم روما للعالم. وبيتكلم عن اكتر من قصه زي جيم اوف ثرونز بالظبط، مش واخد جانب واحد او واخد قصه واحده، بيتكلم عن قصص كتير قوي وكلهم مثيرين. يعني مفيش قصه اقل من قصه بالنسبه لي، كلهم على نفس الخط لحد دلوقتي، وكلهم قصص اساسيه. يعني في قصص فرعيه، بس القصه الفرعيه دي بتودي على القصه الاساسيه، فدي حاجه بالنسبه لي ميزه بنت لذينه وحلوه قوي. بيتكلم عن الصراعات اللي احنا كنا عارفينها، حتى الموت، اللي هو مصارع يصارع اسد، او مصارع يصارع مصارع تاني، حتى الموت والكلام ده كله بصراحه تحفه. وبيتكلم عن المراهنات في زمن الرومان، الناس اللي ليها علاقه بالحوار ده وبتحب تدور فيه، البيت والمراهنه والحاجات دي كلها. في نفس الواقعيه بتاعت جيم اوف ثرونز. يعني ممكن الشخصيه الرئيسيه، ودي اكبر ميزه بالنسبه لي واللي خلتني احب العمل ده، ان ممكن الشخصيه الرئيسيه اللي انت متعلق بيها وفاكرها هي بطله المسلسل وهي اللي مش عارف ايه، تموت بعد تاني حلقه. انا مش هحرق عليكم تمام، بس توقعوا ده، يعني توقعوا ان ده ممكن يحصل. انا شفت اول 3 حلقات، وتقييمي للمسلسل لحد دلوقتي، لحد اللحظه اللي انا شفتها فيه، هي 9/10. مسلسل حلو قوي، وارشحه لاي حد ان هو يشوفه. حرفيا مسلسل خرافي جدا جدا جدا. لو الحلقه عجباك يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للشانل عشان يوصلك كل جديد بقدمه. اشوفكم على خير في حلقات كتير جدا جايه، وسلام.